وهذا track في خاطر خوتي groupe الزوف. تريس محصحص ما يعرفش الخوف. nigga 2017، واحد قاعد واحد مهناش اي حاجة. yo. بلادي بلاد مخاطر، ما يقعد شي في الخاطر، فيها اللي سما قاطر، فيها اللي صايم فاطر، بين الماضي والحاضر، بين توا وزمان، زي ما كانوا فيها قحوص توا فيها اخوان، فيها اللي سنفر بحياته حارق في بابور الهجرة، فيها اللي قضاها حياته راقد نايض واقف يقرا، في اللي قدم في وظيفة مطلوبة شهادة خبرتك وما لف على الحيط لما شافوا وحدة خبرة، فيها الخاطف والمخطوف، فيها الاسر والاسير، فيها اللي عايشها بقدره وفيها اللي عايش على البندير، فيها اللي شاد المصحف، فيها اللي شاد بوابة، فيها اللي شاد المصرف والسيولة عند اصحابه، فيها اللي شادها كلابه عمولة على الشيكات، فيها اللي مكتوب علينا نزل في كل انتخابات، فيها اللي باني ساسه وبايع السياسة، وفيها يلي في كل تشكيل حكومي حشي راسه. اهلا وسهلا بكم في بلاد الحصلة في الري، فيها جلاد وسارق اما الحاكم عقلاني، كلها فيها متوفر ما ينقص عليكم شيء، ما عاد السيولة البنزينة وزيد عليها الضي. بلادي بلاد حضارة، فن ودوق وعمارة، حتى روس الدولة فيها تسموا بطروف السيارة، تلقى واحد نافخ ريشة مداير فيها تشي جيفارا، والتاني حوط في الصحراء نازل بفلوكة وصنارة، فيها اللي نحي في سلفر، فيها اللي نحي في فلتر، فيها اللي يجري ولا المستقبل، فيها اللي قاعد يتسندر، فيها اللي شادها تصرصير فجأة ولا وزير، فيها الواقف على الأطلال قاعد يستنى في الخير، فيها حرية تعبير، فيها حرية صوت، والمواطن واخد حقه يمارس في الديمقراطوط، فيها ناس على الحدود تهرب في البنزينة، فيها المهندس يتخرج يمشي يخدم على الماكينة، فيها القصف العشوائي، فيها الوهم الفضائي، فيها ما يخدم لك ورقة كانك مش عنصر نسائي، فيها العايش في القصور، فيها العايش على القشور، فيها ما عندهاش كتاف حياتها تمت في طابور. اهلا وسهلا بكم في بلاد الحصلة في الري، فيها جلاد وسارق اما الحاكم عقلاني، كلها فيها متوفر ما ينقص عليكم شيء، ما عاد السيولة البنزينة وزيد عليها الضي. بلا لو بلا لو نو نو نو، شن الجو شن الجو.